هل من الممكن التخلص من الشخير؟ هنالك بعض الأمور البسيطة والتي باتباعها يمكن أن نخفف من احتمالية حدوث الشخير ومن حدته. أهمها هو تجنب النوم على الظهر والنوم على أحد الجانبين بدلا من ذلك، والأفضل على الجانب الأيمن كما علمنا رسولنا الكريم. وهنالك أدوات بسيطة وأجهزة تساعد الشخص على ذلك، فقد تم تصميم حقائب ظهر صغيرة منها ما يثبت حول الوسط، معبأة بكيس هواء أو بسفنج، فكلما نام الشخص على ظهره تضايق منها وغير وضعية نومه إلى أحد الجانبين. وقد تم استخدام كرات التنس لنفس الهدف. ومن الطرق التي يمكن تطبيقها بسهولة هو تثبيت وسادة على الظهر باستخدام حزام حول الوسط. وقد تم ابتكار أجهزة إلكترونية صغيرة ممكن تثبيتها بحزام على الصدر، وهي بدورها تصدر اهتزازات عندما ينام الشخص على ظهره، وبذلك تدفع إلى النوم على أحد جانبيه كي يتوقف الجهاز عن إصدار هذه الاهتزازات. وهنالك أجهزة مماثلة يمكن تثبيتها على الرقبة. ومع التطور التكنولوجي فقد تم تصميم تطبيقات يمكن تحميلها على الهواتف الذكية تقوم بنفس الغرض. وفي الصباح يمكن الحصول على قراءات توضيحية لما كانت عليه وضعية الجسم أثناء النوم. الجدير بالذكر أنه ما يقارب 50% من حالات الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم مرتبطة بوضعية النوم على الظهر. في بعض الحالات بيكون العلاج الوحيد لهذه المشاكل هو تعديل وضعية النوم. من المهم تخفيف الوزن الزائد إن وجد، وذلك لأن تراكم الدهون في الجسم وخاصة في منطقة الرقبة تساهم في ازدياد احتمالية حدوث الشخير. وجد أن النوم على وسادة شكلها يشبه شكل الإسفين وبها مايل ما يقارب 30 درجة يساعد في التخفيف من الشخير. يجب تجنب الأكل قبل النوم ب3 ل 4 ساعات، وبالأخص الابتعاد عن الوجبات الدسمة. تناول الحبوب المهدئة والمنومة قبل النوم يزيد من احتمالية حدوث الشخير. التدخين أحد العوامل التي تزيد احتمالية حدوث الشخير لما يسببه من تهيج أغشية الفم والبلعوم والممرات الهوائية. هنالك تطبيق يمكن تحميله على الأجهزة الذكية، هو تطبيق السنور لاب. بيستفيدوا منه الأشخاص اللي بيعانوا من الشخير، وذلك لأنه بيقوم بتسجيل أصوات الشخير أثناء النوم، فبتمكن الشخص من متابعة درجات الشخير اللي بتصدر منه، وممكن يسمع مقتطفات من هذه الأصوات. مع تمنياتي للجميع بالنوم العميق والليالي الهادئة والمريحة.